احمد، هاي انت هنا وانا اخذت الشوربة مالتك، والله عبالي بعدك نايم. لا خالي، هاي بالعافية، المهم انت تاكل، انا كاف عليك. خالي، لان تعرف انا احب الشوربة، هاي لان سنوني كلها طايحة. ادري خالي، كانت اسنانك طايحة، طيح حظي بالجوع ليش؟ يا بالعافية بالعافية، اكل خالي اكل. خالي، ما يصير انا اكل وانت كيف ما تسوي. إيه، هسه راح اغلط. لا خالي، ما يخالف، مو مشكلة، انت اكل، انا ابطل. خالي، انا اشوفك انت من وضعك مو مرتاح، انت مهموم. طبعا، غير عسة الشوربة. لا خالي، انا افهمك يعني. فدوى لك الشوربة. وانت تعرف انا يتيم يعني من يوم ما ماتوا اهلي، امي وابوي الله يرحمهم. من ماتت امي يعني ما حسيت بعد بالامومه. ومن ماتت الشوربة، من مات ابوي ما حسيت بالابومه، فانت خالي على الاقل حسسني بالخلوله. وشلون انا احسسك بالخلوله؟ حطي خال، لا، انا اقول لك المثل شو يقول؟ يقول ثلثين الخال على ولد اختي، وولد اختي يطلع وين يشوفون مرت خاله، ومرت خاله اقول لك انا قلت ايش تعود لي؟ انا خالك. هاي عرفتك، حرام الشوربة. خالي، تعرف شنو القضية يعني؟ نعم. انا بصراحة ابي اتزوج. ايه، احسن خبر هذا، انا اسمع عنه الصبح. الله، واحسن شوربة لعطتها الصبح، ايوه. اللي لقيت بنت الحلال؟ لا، مو بنت الحلال، بنت هذا الحرامي، هذا جيراننا اللي كبوي يبوق، اي بنتي. شلون تاخذ بنت الحرامي؟ إيه، على الاقل هذا حرامي انسجن خذ جزاءه، بس شلون بحرام الشوربة؟ قل لي وش عجبك فيها يابا؟ انوثتها. ليش هي انثى؟ لا، هي ترمس وطلع لها شعر، خالي من رخصتك كنت راحة في البيت. يابا، على كيفك على كيفك، انا اقول يعني اقصد هي حلوة؟ مع الاسف عليك خالي، مع الاسف، وهذا السؤال تساله خالي، انت ربيتني، انت بهذا شعرك وبهاي دشداشتك، انت علمتني وقلت لي مو مهم الجمال ولا مهم المال، المهم الاخلاق. صحيح، هذا كله صحيح. فليش بقت الشوربة؟ لا، خالي، يعني تريد اوضح لك الصدق خالي؟ وضح لي وضح لي. خالي، شوف ذاك الفرع، هي كانت تطلع من ذاك الفرع. لا. اي والله يا خالي، كانت تطلع من هناك، شلون بنيه مؤدبة، انا حقيقة انعجبت بيها، وهذا الاعجاب كبر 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 وصار حب، اي والله. انا كله. اي والله. الله الله يكفيك. خوش بنيه، إي. ها خالي، سلامات، شو القضية؟ خالي، هاي مالحة. مالحة؟ إيه. لا خالي، تعرفها مو زين عليك الضغط. لا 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 لا. ها؟ طيبة طيبة طيبة. طيبة. إيه، ما طيبة. أنا أحبها، أنا أحبها. تحبها، إيه. خالد جاي شوف ذاك الفرع الثاني، مو نفسه كنا نباوع الثاني. هذا الفرع شنو؟ هم كانت هاي البنية يعني يومية تجي. أي يابا، شلون بنية زينة وخلوقة، إي والله. يعني كلش مؤدبة، حبيتها يا خالي، حبيتها، إي والله. ها خالي، سلامات. حارة حارة خالي. حارة؟ إيه. خالي، لا لا لا، صدق صدق خالي، هسه توازي هم مالها حارة. لا خالي، عوفها. لا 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 لا. طيب، احبها اخذها. ادري كان شاطك مع سم جريديه، حطيتك منها ما خوفك، حطيتك حار ما وقفك، ادري ايش حاطك انت، معدن وتانك بنزين، لا اله الا الله. خطير بنفس الشوربة.